السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية فصل الصيف يعني بداية نشاط أشجار الليمون، لذلك يجب أن نعتني بها بشكل جيد ونعطيها بعض العناصر الغذائية حتى تبدأ بالسرعة في النمو وإعطاء أغصان جديدة. عندما تلاحظ هناك تشوهات في الأوراق وأصفرار في شجرة الليمون وضعف في النمو في فصل الصيف، فهذا دليل على هنا أن الشجرة تعاني نقص بعض العناصر الغذائية. لذلك يجب أن نقوم بإعطاء هذه العناصر الغذائية. أولا نقوم بإزالة التربة، إزالة الحشائش وتقليب التربة حتى تتهوى الجذور من الأسفل. بعد أن نقوم بإزالة الحشائش وتقليب التربة بهذا الشكل، الآن نقوم بتنظيف جذور الأعشاب الطفيلية حتى لا تعود بالنمو مرة أخرى بهذا الشكل. التقليب التربة هو يساعد في تنفس الجذور بشكل جيد وإعطاء خصوبة للتربة. الآن نقوم بإعطاء سماد NPK. هذا سماد NPK متعادل 20-20-20، يحتوي على النيتروجين والبوتاسيوم والفوسفور، جميع العناصر الغذائية التي تحتاجها أي شجرة. الآن نقوم بخلط هذا السماد وهو سماد NPK بالتربة بشكل جيد حتى يتحلل مع التربة. بالنسبة لمدة تحلل سماد NPK يبقى لمدة حوالي شهر حتى يتحلل بشكل كامل. بالنسبة لأوقات إعطاء سماد NPK في جميع أوقات السنة، لا يضر الشجرة حتى في ارتفاع درجات الحرارة لأنه خفيف. الآن بعد ذلك نقوم بري الشجرة بشكل جيد، ري غمر. ويجب أن نقوم بعمل تربة حول الساق عازل للماء حتى لا يتعفن الساق. دائما نحاول إبعاد الماء حول الساق، وأيضا إزالة النموات الموجودة. إن لاحظت أي نموات موجودة في الساق الرئيسية فهذه النموات تعرقل نمو الشجرة من الأعلى، هذه تسمى بالأغصان المائية، تمتص الماء والغذاء للشجرة. الآن بعد أن قمنا بري الشجرة بشكل جيد، ري غمر، الآن سنقوم بإعطاء سماد آخر وهو سماد الحديد الذي تحتاجه كل شجرة ليمون. بالنسبة لسماد الحديد هو سماد أساسي لأشجار الحمضيات، أشجار الليمون وأشجار البرتقال، فهو ينشط الشجرة ويعطيها اخضرار. إن وجدت اصفرار في الأوراق فهذا دليل على نقص سماد الحديد، وهذا هو سماد الحديد يباع في المحلات التجارية. سماد ليس سماد كيميائي بل سماد طبيعي، وأيضا هو عنصر طبيعي تحتاجه جميع الأشجار، لكن شجرة الليمون تحتاجه بشكل كبير جدا. نقوم بوضعه في الماء، نقوم بخلطه بالماء بهذا الشكل. أنا لا أقوم بوضعه في الحوض مباشرة، أقوم بوضعه في إناء بهذا الشكل، وأقوم بوضعه حول الحوض حتى يتحلل بشكل جيد ويتحلل جميع السماد الموجود. إن قمت بسكبه فوق الحوض مباشرة أو فوق التربة يمكن أن تمتص التربة الماء ويبقى سماد NPK بعض منها غير متحلل. لذلك أقوم بوضعه بإناء وأقوم بوضع خرطوم المياه بهذا الشكل حتى يتحلل بشكل جيد. هذه أفضل طريقة لعمل سماد الحديد. بالنسبة لأوقات تسميد أشجار الليمون بسماد الحديد في بعد الظهيرة أثناء غروب الشمس، لأنه يضر الشجرة ويؤثر عليها سلبا عند ارتفاع درجات الحرارة، وعند تكون أوقات ظهيرة تكون هناك درجات حرارة مرتفعة. لذلك أحسن وقت في المساء أو في الصباح الباكر. ويجب دائما أن نقوم بري الشجرة كما عملت في هذا الفيديو. أقوم بري الشجرة ثم بعد ذلك أقوم بإعطاء سماد الحديد. بالنسبة لسماد الحديد الكمية التي نقوم بوضعها في شجرة عمره حوالي مثل هذه الشجرة عمره حوالي سنتين، حوالي 25 غرام في 40 لتر من الماء، أو إن كانت الشجرة كبيرة يمكن إعطاء 50 غرام في حوالي 40 لتر من الماء على مرتين. كل أسبوع تقوم بإعطاء نصف الكمية. الآن إن شاء الله بعد حوالي أسبوع ستلاحظ أن النتيجة بداية اخضرار الأوراق في أشجار الليمون. أرجو منكم متابعين الأوفياء إن أعجبكم هذا الفيديو والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.